هيدي جاكي. جاكي حلو حلو. يلا شيلها. لونه حلو، تقولك لونه حلو حلو. يلا افتح ال orange وشوف شو بقلبهم اشياء مزينة. Wow قلبك كثير شو مزين. ورجيني. اوه طلينا الدنيا، طلينا الدنيا. جيبون يلا جيبون جيبون، روح جيبون. وين راحت؟ لك وين راحت؟ لا ما بدنا ما بدنا ما بدنا، تعا بايدك بايدك شيلون. حتى نرجعهم على ال orange. وينك؟ Okay شو رايك تجيبي الكباية وتحطهم بقلبها؟ هيدي هون، هيدي جيب ال verre معك. ايه هيدي، يلا روح حطهم بقلبها. بعدين لما بدك تحطهم بالسلايم حطهم وحدة وحدة. لسه في؟ ايه خلص خلص. يلا خلص وتعال. هدوليك علقوا عليا، ليك في شوي علق عليا هون. علق على السلايم. خليهم يفوتوا بقلب السلايم. او اذا بدك ما تحط، او اذا بدك حط واحد، حط ما تحطهم كلهم. حط شوي على الخضراء، شوي على الازرق. صح. كيف ما بعرف. لا ما تطلقهم، ما تطلقهم، بيرجع بده ينزل على الأرض. له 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 له. جيب السلايم غير لون، جيب الأزرق والأحمر مشان تحط لهم كمان نفس الشي. صاروا كلهم paillettes؟ ايه. هول الصغار ما نخرج، ما نخرج سلايم. شوف مبين ايدي. ايه جبت حلو. ليه؟ شو بدك تحط له لل blue؟ حط له paillettes. هذا؟ بلا هذا. حط paillettes عليها. يلا حاج حاج. عجبني الروج. الروج في هذا من هون بعمل. ورجيني أيوه هذا. يو عم زين، عم زينهم. بغير عم نلملم من وراهم هدول. عجبتك؟ ايه عجبتني. يلا اعملها وحدة كبيرة. وقعت. كبيرة. لا أول شي بحطهم هون بعدين نبلش. ماشي؟ okay. هاي. اوه طلع فيني. كثير كبيرة. yummy. كثير كبيرة صح؟ wow. كثير كبيرة صح؟ صح. بس ال blue بتعمل دودة؟ ال green ما بتعمل دودة؟ لا كل شي بيعمل دودة. كل شي بيعمل دودة؟